سلام الله عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد مع تطبيق جديد، تطبيق لمشاهدة دوري أبطال أوروبا بجودة ممتازة وبدون تقطيع. تطبيق أتمنى يعجبكم الخوت. ما نطولش عليكم، غادي نحتاجو downloader كالعادة وال Sideload Launcher، تطبيق اللي كيظهر لنا التطبيقات المخفية. ضروري يكون عندك جهاز TV box او شاشة الاندرويد او جهاز او هاتف محمول اندرويد، يعني جميع اجهزة الاندرويد كيشتغل عليهم هذا التطبيق هذا. مالك غير تحمل downloader وال Sideload Launcher من متجر بلاي وان شاء الله غادي يتثبت معك التطبيق بشكل ممتاز. كندخلو downloader كالعاده، كنمشيو لخانه الكتابه، وما تنساوش like واشتراك وتفعلوا جرس باش ديما يوصلكم الجديد. التطبيق كيخدم بلا كود تفعيل الخوت، يعني التطبيق كيخدم بشكل مباشر. كندخلو الكود ديالنا اللي هو 5653087. التطبيق جربته الخوت، يعمل بشكل ممتاز جدا بدون تقطيعات. شاهدته في مباراة من مباريات اليوم، يعمل بشكل ممتاز جدا، لا يحتاج الانترنت قوية. وكنعطيوه go كالعادة الخوت. إذا دخلنا للرابط ديال التحميل هنا، ركز معايا مزيان باش تعرف تحمل التطبيق ديالك. كنتسناو 5 ثواني كالعادة، من بعد 5 ديال الثواني كيدخلنا للرابط ديال التحميل. هنا الخوت ما كيدخلناش ال MediaFire اللي التحميل منها سهل جدا. هنا كنهودو شوية، كنتبعو غير التعليمات. هنا كيقول لك انزل اسفل الصفحة واكمل، كنهودو اسفل الصفحة، كنجبرو واحد الخانة زرقاء مكتوب فيها انشاء رابط ديال التحميل، كنبركو على انشاء رابط التحميل وكنتسناو 12 ثانية. 12 ثانية بعد ما يعطينا رابط ديال التنزيل. كنتسناو شوية، ها هي 12 ثانية دازت. هنا كنعملو انتقال الى رابط التنزيل، كنعطيوه ضغطه اخرى من بعد ما كتسالى 12 ثانية. كيدخلنا لصفحة اخرى مباشرة، كنهودو اسفل الصفحة، كنجبرو اضغط للتنزيل، كنعطيوه ضغطه وكيبدا يتحمل معنا التطبيق. التطبيق ديالنا في حوالي 28.8 ميجا بيت. حاول ما امكن تخلي المساحة الكافيه في الجهاز ديالك باش يثبت معك التطبيق بشكل ممتاز. تطبيق ممتاز جدا الخوت. like واشتراك وفعل الجرس وشي تعليق زوين باش تحفزونا ديما نجيب لكم جديد. هو التطبيق يعني صراحة الله مشاهده في دوري الابطال بشكل ممتاز جدا لكل عشاق كره القدم. هنا كنعطيوه تثبيت، كيتثبت معنا التطبيق بشكل سريع جدا. وهنا كنعطيوه تم وكنعملو delete وكندخلو للتطبيق ديالنا اللي كيشتغل بشكل مباشر بدون كود تفعيل الخوت. فرجة ممتعة، تحياتي لكم، like واشتراك وفعل الجرس. نلتقي في فيديو جديد ان شاء الله. شكرا لكم.